Salam alaikum الدراري كي دايرين لاباس عليكم. Bon, j'espère que vous allez très bien. Bon, بالنسبة للتيكي يكون 100% للأسف ما دخلش واحد لو ماتش ديال الفوت ديما تيكون فيه الفواد مالوغوزمون. نورمالمون كان خصو يدخل باسكو على حساب داك لو ماتش اللي كنت حطيت لكم في زابليكاسيون حاطينو توت لي سيت حاطينو l'analyse ديالو فريمون كانت فريمون على حسب واحد البورسونتاج نتاع 95% 95% كان غادي يدخل داك لو ماتش. جو سي با كيفاش ما دخلش مي بون. اليوم انا كنت لعبت واحد التيكي تاع واحد استراتيجي جديده. بون لا بليبار الناس ما تيلعبوهاش، جو سي با بوركوا. ومع ذلك هي سيستم استراتيجي زوينه صراحه. عندك فيها دو شوا غادي نشوفوها دابا. جو سي با بوركوا ما تيلعبوهاش مي بون. لو كوب تيكون فيها طالع، تيكون فيها من واحد 70 حتى لواحد 90، ما تنزلش على واحد 70 في لو ماتش كله. يمكن لك تلعبها بروميير ميطون و دوزيام ميطون. وصراحة ماتش واحد لا استراتيجي لي ساهلة اللي هي امبير اي بير. انا درت هاد الاستراتيجي البارح وربحت فيها ولعبتها حتى اليوم دو ماتش وربحت فيهم. صراحة سي اون بلا استراتيجي وخصك تكون عارف شوية لي ماتش، وان شاء الله الا اللي يلعبوا معايا يلعبهم وغادي ندير لكم الشرح ديال هاد الاستراتيجي كيما دايره. لو بير اي لامبير كاين تيكون عندكم في التيكي امبير وتيكون عندكم بير. شنو تيعني لو امبير؟ لو امبير يعني لو ماتش كله خص يكون فيه العدد زوجي، عفوا تيكون فيه العدد فردي. سوا يكون 1 سوا 3 سوا عفوا تيكون فيه سوا 1 سوا 3 سوا 5 سوا 7. لو ماتش كله ما تيهمشي المهم شكون تيسجل ولا لا متيسجلش. المهم لامبير فين يسالي الماتش خص يكون فيه العدد فردي، يعني واحد ولا ثلاثة ولا خمسة ولا سبعة. يعني يخرجوا حتى لواحد لزيرو ولا وحدة تسجل لخمسة والأخرى ما تسجلش. المهم لو ماتش خص يكون فيه العدد فردي. أما بالنسبة لو بير اللي هو خص يكون العدد زوجي، يعني سوا 2 سوا 4 سوا 6 سوا 8 اكسيتيرا. المهم خص يكون العدد زوجي، يعني ما خصوش يكون شي بوت ما عندوش خوه بهذا المعنى. ما خصوش يكون شي بوت ما عندوش خوه. الا كان شي بوت ما عندوش خوه يعني سي امبير. كان بوت عنده خوه سي بير. انا غنشرح لكم بالتفصيل. كاينين دي جون بون واحد اللوان اللي ما تيفهموش مي بون حسن نشرح مزيان باش كلشي يفهم هاد الاستراتيجي اللي زوينه ويمكن لك تلعب دو ماتش وتعطيك لو كود 3 على 100%. يعطيك دو ماتش يعطيك 3 في الكود. بون نتمنى تكون فهمتوا هاد امبير اي بير. امبير اي ام امبير هي يكون العدد فردي. لي بوت اللي غادي يكون العدد نتاع النقاط في الماتش كله غادي يكون فردي، والبير غادي يكون عدد زوجي. يمكن تلعب البروميير ميطون دوزيام ميطون. يمكن دير امبير بروميير ميطون يعني تسجل بوت ولا ثلاثة في بروميير ميطون، ولا بلوبار تسجل غير البوت يعني امبير. وتيكون لو كود حتى هو 81 واحد 82 مزيانة. وبالنسبة يمكن لك دير لو بير عاوتاني إلا كنت شك غادي يخرجو 0 تدير لو بير يعني 0 تتحسب من الأعداد الزوجية يعني بير. بون بالنسبة كنت قلبت على لو تيكي. هذا هو لو تيكي اللي عندكم اللي تلعبو كونتي سبور تاع ام دي جي اس اللي هو هذا. هي دي ام اي ام هي امبير و بي ار هي بير. بالنسبة كيف لكم تديروا لو كود وتدير له ماتش كله اللي بغيتو يخرج عدد فردي تدير له امبير وتخليه. ما تدير لا 1 لا 2 لا اكس لا والو، تدير امبير وتخليه. يعني الماتش الا خرج فيه الامبير الا خرج العدد فردي يكون الماتش داخل. ثم تدير له لو بير يعني تكون العدد زوجي. جميع النقاط يكون العدد زوجي. في واحد الثاني بغيت دير غير الامبير بروميير ميطون عدد فردي في البروميير ميطون تدير اي ام ودير بروميير ميطون تعطيك العدد فردي. خصو يخرج واحد لزيرو ولا واحد لجوج ولا سينو. المهم عدد فردي وبير عدد زوجي. بون نتمنى تكونوا فهمتوا. يمكن لكم تلعبوا حتى في الباسكيت. تدير الكود تدير امبير ولا بير. يعني الباسكيت لا بليبار تيخرجوا بزاف نقاط ولا بليبار تيخرج فيه الامبير. قولوا لي في الباسكيت لا بليبار تيخرج امبير يعني تلقى 147 سي ان نيميرو امبير يعني غادي تخلي
تشوف 100 تشوف 140 سي بير، ولكن 7 سي امبير، يعني سي امبير. سينو تدير يكون شك فيه يكون عطيني عدد زويج دير بير بزاف في الباسكيت. بون نتمنى تكونوا فهمتوا هاد امبير اي بير، سيت استراتيجي مانيفيك اللي تلعب غير دو شوا اللي عندك. بالنسبه لي برونوستيك اللي كنت درت لكم اليوم هما هادو، حتى هما راه التحليل واللي بغى يلعب امبير اي بير. بون بالنسبه للباسكيت كاين ملعوب في 845، لو كود ديالو 2055. كوم توجور سي لو كود دو ماروك ديال المغرب، لو كود تاع ميرسيا. اكسكوزي موا تنكتب غير السميه وحده نتاع لو ماتش، سوا انتيريور سوا الاكستيريور، المهم راه معروف على الكود كاين ديالو ميرسيا. اللي درنا لها تربح غير هي بوحدها، عندها الكود 1.45. هادشي لي كود ديالكم في المغرب. بالنسبه درت لها الامبير في الباسكيت كله، الماتش كله درتو الامبير كيعطيك 1.70، يعني الماتش كله غادي يخرج عدد فردي، سواء 147 سواء 149 سواء 131، المهم عدد فردي. هذا هو لو سول ماتش في الباسكيت اللي بان لي انا واللي غادي نلعب. هادو هما اللي ماشي غادي نلعب ان شاء الله. اللي بغى يلعبهم بون على حساب الطريقه باش نلعبهم انا، هذه هي اللي حط. بالنسبه للفوتبال كاين واحد ملعوب 6.5، لو كود ديالو 448 اللي هو من ديال تركيا، باساك سيري. وراه جاي في سميتو في دوميسيل، نعطيوه الاس. لو كود ديالو عنده 1.40، توجوهم لو كود دو ماروك. وبان ليا انا غادي يخرج الماتش اللي غادي يخرج امبير، يعني لو ماتش كله لعبت لو ماتش كله غادي يخرج امبير فيه 1.73، يعني 1.73 غادي يخرج في الماتش، سواء غادي يخرج 1-0 سواء غادي يخرج 2-1. هذا هو يعني غادي يخرج امبير. بالنسبه لو دوزيام ماتش ملعوب ب7، لو كود ديالو 475 ديال جونغ اياكس. وقيلا جاي جونغ اياكس جايه في الاكستيريور ماشي في دوميسيل. غادي نلعبلو الامبير او بروميي ميطون. لامبير او بروميي ميطون يعني غادي يخرج 1-0 ولا 3-2، ولا بلوبار غادي يخرج 1-0، حيت تيكون الماتش مزير وتيكون ضروري واحد لو بوت تيتسجل، و جو كخوا غادي تسجل اياكس ان بوت او موان بعدا او بروميي ميطون، يعني فيه 1.82 1.82. بالنسبه للماتش الثالث الفوت اللي هو ملعوب حتى هو في السبعه، الكود ديال 473 جون بي اس بي جاي حتى هو في الاكستيريور في الدوس. لامبير او بروميي طون الكود ديالو داك الكود ديالو عنده 1.82، يعني لا بلوبار غادي يتسجل، حيت لعب انا واحد الفرقه عطيه مجهده تيكون ماتش مزير وضروري غادي يتسجل، وجوكو غادي جون بي اس بي اللي هي اللي غادي تسجل بوت. المهم سي با بو نامبورط اللي غادي تسجل، المهم غادي يخرج عدد فردي في البروميي ميطون، غادي تسجل بوت واحد ولا 3 في البروميي ميطون. اي اون ليسبير هادو هما لي ماتش اللي غادي نلعب ان شاء الله. بالنسبه لهاد لي كومبينيزون ديالي درت 3 كومبينيزون. بالنسبه للبروميي كومبينيزون اللي لعبتهم هما لي كوت العاليين، يعني هنا غادي ندير ميرسيا تربح عندها 1.45، وعطيت الباساك سيري تربح اللي عندها 1.40، في الكوت عطاتنا 2.3 سي با مال. تنضربوها في لاميز اللي بغينا بيان سور، كل واحد على حساب 100 يورو ولا 50 يورو ولا 10 يورو، المهم على حساب نضربها 50 يورو تعطيني 120 يورو سي با مال. بالنسبه للدوزيام كومبينيزون لعبت لامبير مع لامبير ديال الباسكيت، لامبير ديال الباساك سيري اللي عطاتني 2.94 في لاكوت، ضربتها ب 50 يورو عطاتني 147 يورو سي با مال اوسي. بالنسبه للتروازيام كومبينيزون نتاع جون اياكس لعبتهم في لي بروميي ميطون بجوج، غادي يخرج امبير بروميي ميطون، غادي يخرج عدد فردي في البروميي ميطون، عطاتني في الكود 3.31، ضربتها في لاميز ديالي وعطاتني 165 يورو. بون هادو هما لي ماتش اللي غادي ندير ان شاء الله، وهادو هما لي كومبينيزون اللي راني درت انا دابا.
اللي كانوا يلعبهم اللي ما كانش يلعبهمش بون ماشي ضروري يلعبهم. بغيت دير شي كومبينيزون اخرى ديرها اللي تنصحكم. انا بغيت نبارطاجي معكم هاد الاستراتيجي ديال لامبير لو بير. فيها تيكون الكوت تيكون طالع ديما، و تتكون لا بلوبار تيخرجوا لي ماتش تيخرجوا لا بلوبار امبير. المهم دوك تيكونوا فيهم بزاف لي. المهم الا بغيت تلعب امبير ولا بير بقى تشوف ديما لي بوت اللي تيلعبوا باش تعرف كيفاش تيخرج الماتش واش بير ولا امبير. سينون الا بغيتي تحط باغازار نون تقدر دير امبير وتخرج للبير. فوالا عندك دو شوا وتيكون لو كود طالع بيان سور. سينون كاينه صراحه على استراتيجي اخرى زوينه بلا هادي. صراحه خدمت عليها بزاف وقلبت عليها بزاف. صراحه ما كايناش عند بوكو دو جون، قليل في الاقليه، واحد النسبه قليله. هي كومون ريكوبيري فوتر ارجون، كيفاش ترجع فلوسك اللي خسرتي، اللي كنتي خسرتي اليوم ولا غدا ولا 3 جور سويفون، كيفاش ترجعهم. كاينه واحد استراتيجي فريمون سي اون استراتيجي على اوتور صراحه. بون فوالا اكسكوزي موا. فوالا هذه هي استراتيجي، هادو هما لي تابلو. بون ان شاء الله غادي نديرو على لو توتو comment récupérer votre argent par la stratégie. Inch'Allah, vous allez récupérer par la stratégie hadi, vous récupérez votre argent 100%. 100% vous allez récupérer votre argent. Et la stratégie, vous allez récupérer votre argent et vous pouvez gagner aussi par la stratégie. Vous m'aurez un nouveau tuto pour cette stratégie demain ou après-demain, Inch'Allah. Bon, je vous souhaite une bonne chance et une belle soirée. Merci à vous.